السلام عليكم ومرحبا بلي بوزيتيف اي لي بوزيتيف. الفيديو ديال اليوم بعدا قبل ما نقول لكم الموضوع ديال الفيديو ديال اليوم معكم ايمان انوار تازي نوتريسيونيست كوسميتولوج اي لابورونتين. الفيديو ديال اليوم هو واحد البرودوي اللي مطلوب بزاف دابا في السوق، هو ماشي جديد ولكن مطلوب حاليا وعامل واحد الضجه كبيره. وانا امتى كنعرف ان واحد البرودوي عامل واحد الضجه كبيره؟ مني كتبقاو تسولوني عليه بزاف، مني كيكون في لي كومونتير بزاف الاسئله عليه، مني كيكون في لي ميساج بزاف الاسئله عليه، المهم ومني كيكونوا عليه اشهارات كثار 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 كثار، كلشي كيهضر عليه. هذا البرودوي هذا كيسميوه السر. علاش كيسميوه السر؟ لان لو فات ديالك كتحطيه على الخدود ديالك ولا على الوجه تيعطي واحد السر، تيعطي واحد اللون. حنا المغاربه كنقولوا هذه الكلمه هذه طاح عليك السر، يعني واحد لابوطي اللي كتبان بحال طبيعيه ما بلا ما كديري لا مكياج لا حتى شي حاجه. هذا ملي كديري على الخدود ديالك وعلى الشفاف كيعطي واحد اللمعه وكيعطي واحد التوريد اللي كتشك زعما ما كيمشيش لبالك راه انك راك عامل زعما داك السيده اللي معاك ولا هذا راه عامله شي مكياج. هذا البرودوي هذا هو راكم عارفينه، هو هذا اللي كتشوفوا دابا في الصوره، بينيتينت من لا مارك بينيفيت. هذا البرودوي هذا الا جينا نشوفوا دابا غنشوفوا حنا ديما غنبقاو نستعملوا هذه القضيه هذه. ملي نهضروا على واحد البرودوي غنهضروا على لي بوين فور ديالو ونهضروا حتى على لي بوين فابل ديالو، باش مني تبغيو تشريوه تتشوفوا كتحطوا قدامكم هذه فيه زوينه، هذه فيه خايبه، هذه موالماني، هذه ما والمانيش، وانتم اللي كيكون لكم الاختيار، ماشي شي واحد اللي زعما كيأثر عليكم. انتم كل واحد وحسب قناعاته. دونك بالنسبه لهذا البرودوي هذا البوين فور ديالو انه مني كتحطيه هو مورد شفاه، هو كيعطي واحد لو طون، كيعطي واحد التنت، كيعطي واحد اللون احمر. مني كتحط وكاين فيه درجات، مني كتمشيو تشريو راه ما كاينش لون واحد. دونك اللي معروف هو هذا النوع الاحمر، تيكون في قريعات صغيورين، كيجي بحال الشكل القريعه ديال الفيغني، وكتحطوه هنايا غير واحد شويه وعلى الفم غير واحد شويه. بالنسبه لينا حنا البوين فور ديالو اولا هو كيجي بحال واحد الليكويد بلاش، كيجي واحد الفاراجو ليكيد، وحتى يعني بحال العكر ليكيد، كيجي هو مائي. والزوينه فيه لحقاش هو مائي ان لابليكاسيون ديالو كتجي سهله، كيطبق بسهوله وكيتوزع بسهوله. وحاجه اخرى بحكم داكشي اللي داخل فيه فهو تيبقى لك واحد المده طويله، يمكن حتى كاع الا غسلتي الوجه ديالك تيبقى شويه ماشي دغيا كيتحيد. وهذه حاجه زوينه فيه، وما تيبقاش لك مكلكع مثلا هنا راه احمر هنا ما احمرش، كيتوزع مزيان. علاش؟ لان لو فيت ديال لا تيكستور ديالو ليكيد كتعاون بزاف في هذه القضيه هذه، كيعطي لا بون مين تعطيك واحد ليفي ناتورال. واخا انت راكي دايره مكياج ديجا هو راه كلاسي ماشي من لي برودوي دو سوان، كلاسي من لي برودوي د مكياج. دونك هادشي كامل مزيان. دونك الناس اللي تيقلبوا على مورد شفاه ومورد خدود بهاد المواصفات بحال هاد يعني تيبغيو يبانوا ليفي ناتورال، يعني ما عاملين لا مكياج لا والو، سورتو الا ما كانوش هما اصلا تيعملوا المكياج، فبحال هاد الانواع هادو تيوالموهم بشكل كبير. هذا هو البوين الفور الوحيد فيه، كيعطي لو طا مزيان، تيتوزع مزيان، تيطبق مزيان، يعني سهل في الاستعمال ديالو وتيعطي جماليه. دابا غادي ندوزو لي بوين فابل ديال لو برودوي. لي بوين فابل ديال هذا لو برودوي هذا اول حاجه بعدا خصنا نشوفوها هي الثمن. شوفوا ماشي كاع لي برودوي الثمن ديالهم تيكون الا كان غالي راه هو غير مبرر. كاينين دي برودوي اللي الثمن ديالهم تيكونوا شويه مرتفع، ولكن ملي كنجيو نشوفوا مناش مصايب هذا البرودوي تلقاو فيه مثلا زيوت اللي غاليه ونادره، فيه دي زويل اسونسيال مثلا اللي نادره، فيها دي زاكتيف اللي ما كاينينش غير هذاك برودوي مثلا اللي مدخلهم ولا هما اصلا غاليين. دونك يكون واحد التبرير للثمن. شي مرات
كتلقاو دي برودوي اللي الثمن ديالهم طالع بواحد الشكل كبير ولكن ما كاينش مبرر. ويلي هذا علاش دايرين له هذا الثمن كاع حتى لهاد الدرجه؟ اون سي تري بيان كو كيكونوا دي شارج وهذا، ولكن بعض المرات كيكون الثمن مرتفع بواحد الشكل كبير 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 بزاف. دونك هنا كتسولوا ويلي ثاني بزاف عاوتاني بزاف مقارنه مع داكشي اللي مصايب منه ياك. دونك هذا البرودوي هذا مني كنشوفوا الثمن ديالو، انا شفت الثمن ديالو لحقاش اللي عرفت انه كاين فيه الفغي وفيه ليميتاسيون وفيه. المهم انا شفت الثمن ديالو في سيفورا تقريبا هو فايت 300 درهم. داكوغ داك اللي فيه 10 مليلتر فايت 300 درهم. الوغ بالنسبه ليا 300 درهم ل 10 مليلتر لان برودوي دو ماكياج خصو يكون صغيور وغير يعني ان برودوي دو ماكياج غير مورد شفاه وخدود، خصو يكون فيه شي حاجه اللي كتبين انه يعني كي شي حاجه كيجوستيفي هاد لو بري هذا. باش غنعرفوا غنمشيو لا ليست ديال لي زانغريديون مناش هاد البرودوي هذا مكون. الوغ مناش هاد البرودوي هذا مكون؟ شوفوا جميع موردي الخدود اللي كيكونوا على شكل ليكويد او على شكل ليكيد ولا على شكل سائل كتكون اكبر نسبه مصايبين منها هو الماء. بحال مثلا هذاك فيه 10 ml 10 مليلتر راه تقريبا جايه حتى 9 مليلتر كامله ماء، راه كيكون كله ماء. والماء كيكون ماء مقطر، ارخص ما كاين في السوق هو الماء المقطر، متفقين معايا؟ دونك هاد الماء خصو الحاجه اللي كتعطي اللون. هما مستعملين ماده ملونه، المواد الملونه اللي مستعملينها هي نفس المواد الملونه اللي كتلقاوها في جميع مستحضرات التجميل، يعني ما جايبينش شي ماده ملونه خاصه بهم ولا شي حاجه في شكل، لا مواد ملونه اللي عاديه جدا وثمن ديالها رخيص في السوق. دونك كاين فيه الماده الملونه وكاين فيه الماده المذيبه اللي هي الماء، وكاين مواد اخرى. شنو الدور ديال هاد؟ شوفوا المواد الاساسيه هي الماء والماده الملونه. الماء تبقى هما مواد اللي كتعاون على الاذابه ديال الماده الملونه في الماء، يعني كتخلي ديك الماده تذوب ماشي تحت لتحت. منين نبيعها لك مثلا انا كسوسيتي مني تشريها تجي كتلقى الملون لتحت وكتلقى الماء الفوق وما كيعجبكش داكشي. لا، كندخل واحد الماده اللي كتذوب ليا هاد اللون كتذوب ليا في الماء، يعني كتخليه كتسمى ماده مذيبه. وفيه ماده هي موزعه، وفيه مواد اللي يعني مواد اللي كتضمن لنا التوزيع والتجانس ديال اللون مع الماء. هادشي ما كان، ومضاف ليه ماده حافظه لان هذا البرودوي راه تجاري خصو يتباع. دونك اي حاجه فيها الماركه خصها ماده حافظه. الماده الحافظه اللي فيه انا كنهضر لكم على التركيبه دابا الجديده، فيه جوج مواد حافظه، فيه الفينوكسيتانول وفيه البارابين. بالنسبه للفينوكسيتانول، الفينوكسيتانول بالنسبه لي انا ما كيخلقش لي مشكل كبير، يعني سا مبوز با ان بروبليم فيو كو لي زيتود اللي معمولين عليه حاليا ما كاينش ايتود اللي قويه وصريحه كتقول انه فيه شي ضرر. ولكن الا كان هو الماده الوحيده اللي شويه ما بيهاش في البرودوي انا كنقول هذا البرودوي مزيان. مي الا كان البرودوي فيه بزاف ديال المواد الاخرين اللي ماشي تليه وعاد الفينوكسيتانول غنكلاسيه كبرودوي اللي ما مزيانش. هذا فيه مواد اللي ماشي تليه زائد الفينوكسيتانول زائد البارابين. دونك بالنسبه ليا وثمن مرتفع، كومبوزيسيون سيئه. وعاد الكومبوزيسيون اللي كانت في 2020 غير مؤخرا في 2020 راه كان فيها حتى البي اش تي، يعني ثلاثه المكون جوج مكونات اصلا اللي يعني ما خصهمش يكونوا. دونك بالنسبه للتركيبه ديالو تركيبه سيئه، بالنسبه للثمن بارابور لا فورمول ثمن مرتفع، بالنسبه لليفي افي زوين وكيعطي واحد يعني كماكياج مزيان. دونك نتوما كيبقى لكم لو شوا، بغيتو تاخذوه هي هذيك، ما بغيتوش تاخذوه هي هذيك. كنقلب على بدائل اللي طبيعيه كتباع، يعني دي برودوي بحال هادو اللي ناتورال. في المغرب مالوغوزمون ما لقيتش، ما عرفت واش كاينين ولا لا، مي انا ما لقيتش. على برا كاينين موجودين، ماشي بزاف مي كاينين، المهم كاينين، مي هنا ما لقيتش. دونك نتوما الا بغيتو تصاوبوه في الدار غتصاوبوه كتركيبه اللي ماشي يعني واحد الكميه قليله اللي غتستهلكوها ومن بعد تعاودوا تصاوبوه الا فريمون باغيين هذا لو برودوي هذا وما بغيتوش تشريوه غالي. المبدا هو نفسه، غتستعملوا الماء،
غتستعملوا الملون الغذائي. غتقولوا لي والملون الغذائي لا ما خصناش نديروه في البرودوي كوسميتيك ولا لا. لي برودوي كوسميتيك اللي كيكونوا ديال الفم سورتو اللي في الفم احسن حاجه تكون فيه شي حاجه اللي صالحه للطعام، يعني ملون غذائي شي حاجه اللي مزيانه اننا نديروها في هاد المورد ديال الخدود والشفاه. دونك كديروا ملون غذائي اللون ديالو احمر، غديروا الماء وغديروا شي حاجه اللي غتعطي واحد الماده مطريه. المواد المطريه اللي ممكن تستخدموها وكتكون متواجده عندكم غليسيرين، وإلا عندكم بغيتو زعما تحلقوا على البرودوي ديالكم واحد شويه ديال الجيل دالوفيرا، الله يجعل البركه. البرودوي ديالكم هو هذاك. دونك غتاخذوا تقريبا مثلا واحد 9 مليلتر ديال الماء بسورانغ، ولا شوفوا عينكم ميزانكم. غتاخذوا واحد شويه ديال الماء بحال نقولوا واحد 3 المعالق ديال الماء صغار مثلا ياك، وغديروها. هما كيديروها في واحد الفلاكون اللي بحال ديال الصباغه. نتوما عندكم شي فلاكون ديال الصباغه تقدروا ديروا ليه ديسولفون، يتغسل مزيان بداك الديسولفون، ما كتبقاش فيه الصباغه نهائيا. تعاودوا تغسلوه بالديسولفون حتى ما يبقاش، تعاودوا ديروا له الكول حتى ما يبقاش، تعاودوا ديروا له جافيل تغسلوه مزيان الماء داكشي حتى ما كيبقاش فيه الاثر، كيولي نقي. ممكن انكم تستعملوه. سينو الا عندكم شي حاجه بحال ديال الكلوس ولا شوفوا نتوما. المهم الفكره هي انكم كتستعملوا الماء، كتستعملوا الجليسيرين، اختياريا تقدروا تزيدوا لالوفيرا. دابا الا استعملتوا مثلا واحد 9 مليلتر بالسورانغ ديال الماء ديروا ما عندكمش ماء مقطر، ديروا الماء المغلي وبارد، ولا ديروا ماء ورد اللي بغيتوا، وعادي تزيدوا عليه واحد راس ديال المعلقه ديال الجليسيرين شويه، وغتزيدوا عليه ثاني راس معلقه ديال لالوفيرا الا بغيتوا، باش هما غيعاونوكم حتى داك اللون كيندمج ليكم مع البرودوي ديال مع الماء. كديروا ملون عينكم ميزانكم، كتزيدوا بشويه ملون احمر حتى كتوصلوا لداك لو طا اللي بغيتوا، وها هو عندكم. كتحتفظوا به مده قصيره شويه ماشي بزاف، ومن بعد عاوتاني تصاوبوا واحد اخر وصافي، لان في البيت ما غاديش تستعملوا ماده حافظه. وهذا هو يعني غادي يعطيكم نفس ليفي، كونوا اكيدين غيعطيكم نفس اللون نفس ليفي. الى جينا نحسبوا الماء راه فابور، راس معلقه ديال الجليسيرين شحال تحسبوها بدرهم كاع ولا ميم با. نحسبوا راس معلقه ديال الجيل دالوفيرا حتى هي بدرهم. يلا البرودوي ومع الملون نحسبوه بشي 4 دريال ديك شويه. الا طلع لينا البرودوي، طلع لينا بكل مالي طلع لينا بواحد 2 دراهم ونص ولا 2 دراهم، ماشي هي 300 درهم. المهم تقتصدوا على راسكم، وديك الحاجه اللي شفتوها نتوما غادي تصاوبوها والصلاه على النبي. المهم هو يكون نفس ليفي، باسكو هذا ما هو برودوي ديال دو سوا، ما هو برودوي ديال حتى شي حاجه دو ماكياج. نتوما كتقلبوا على ليفي ديال اللون صافي لصدق لكم وهذا فوالا. كان هذا هو الفيديو ديالنا. نتمنى انني نكون فتكم، نتمنى انني نكون عطيتكم الراي ديالي بكل صراحه، ووريتكم لي بوين فور ولي بوين فابل ديال لو برودوي. اللي بغاه يمشي ياخذو، اللي ما بغاش يقلب على بدائل في البلد اللي كاين فيه، اللي ما لقاش بدائل يصاوبهم. فوالا، شكرا على حسن المتابعه ديالكم. نلقاكم على خير في فيديو مقبل ان شاء الله. الى ذلك الحين كنقول لكم خليت لكم الراحه.